بسم الله والسلام عليكم، وكنتمنى تكونوا على خير وبخير. نتمنى لكم الصحه والسلامه. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم واحد الكيكه بالحامض. ديك النهار شاركت معكم ديال التفاح، ما صورتهاش، كلشي تيسولني عليها، ولكن دابا غنشارك معكم بالحامض. عندي حامضه مصره قشورها، عندي كاس ديال سنيده، عندي كاس ديال الزيت، عندي دانون، عندي 3 ديال البيضات، عندي 2 ديال الخمارات. هادو غنديرهم مع الحامض نسقي بهم، والخليط ديال الكيكه نتوما عارفينه. ودرت هنايا شويه الملحه. بسم الله، غادي نبدا معكم البيض مغسول. انا تنبغي كاع ندير فيها البيض بزاف. الكوكو دابا غادي نزيد 2 خمارات. ولكن الكيكه بالحامض درت فيها تقريبا كاس قريب يعمر بسميتو بالحامض، وفي الحقيقه خصها 2 كيسان ديال السنيده. يلا هادشي حلوه. غادي نديرها دابا، درت فيها غير كاس وغنسقيها بالحامض.
والله القسم عاد يدعيو معايا هاد الكيكه هادي. والله القسم راه شي مرات نضرب عليها تماره وكل شيء، ولكن هذه ان شاء الله بجهد الله غتجي زوينه. صدقوني هاد الكيكه بالحامض كتطلع واعره واعره. يعني انا راه كندير الفران العافيه تتكون مهيله، ولكن الفران يكون سخون قبل. دابا رشه على الفران، طيبتي واحد السيجار. ايوا دابا غادي نديرو ونخليها طيب على خاطرها. ولكن راه عرفتي كتجي غزاله، كتجي واعره هكاك. دابا غادي نقرض واحد الحليوات غنديرهم من الداخل هنا ان شاء الله. غندير الماء، ها هو الماء، وغندخلو للفران وغنحط وسطو الطاوه. الا حيتاش هاد الطاوه تيكونوش قاصحين بحال هادي دابا قاصحه. دابا المقله ثقيله ولا الطاوه تتكون ثقيله، ما تتكونش جديده، ما تتحرقش الكيكه بحال هادي. دابا تقدر تحرق الكيكه. انا درت دابا الماء هنا، الماء هو، وغادي نحط في وسطو الطاوه ملي غندخلها للفران ان شاء الله. انا حطيت الطاوه اللي فيها الماء، ايوا غادي نحط هذه دابا وسطها صافي، وغنسد. ما بقيتش دابا نحلو حتى طيب الكيكه. الماء اللي كنت درت هنايا نشف، ما بقاش الماء. لحين انا تنشعل الفران تندير الماء، ملي ما تيبقاش الماء تنعرف الكيكه طابت. هنا شويه ديال الحامض غادي نغلي، وندير معاه معلقه ديال الفانيلا، غندير 2 ديال الفانيات حيت الكيكه ما درتش فيها الفاني، وغادي نسقيها بالحامض. غنخلي هادشي حتى يولي يطبخ مزيان، وغنخرج الكيكه. تكون الكيكه سخونه بين ما يبرد هذا عاد نسقي به. هذا يكون بارد والكيكه تكون سخونه. الا كانت الكيكه بارده خص هذا يكون سخون. ها السقوه اللي درت دابا غادي نسقي بها بحال الصيرون. ها نسقي بها كتجي زوينه، ونحك عليها الكركاع، زينوها بالكركاع.